هنا بصراحه، يعني شايف الناس كلها حابه المهنه وحابه المجال، والناس كلها شغاله في المجال دوت، وانا بصراحه بستفاد منهم كتير. هنا يعني في جو رسمي ومواعيد والتزام مواعيد وكل حاجه، بس جنب كده في اللي انا فيه هزار، يعني مش يعني الجو مش قافش قوي، عادي بنتكلم، ولو انا عايز اسال سؤال مش بتكسف ان انا اساله.